اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أهلا بيكم في فيديو جديد، يا رب تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهاردة الكيكة الاسفنجية بطريقة سهلة جدا، ولو أول مرة تعمليها هخليكي تعمليها بطريقة احترافية. أول حاجة معايا صينية مقاس 22 تكون جوانبها عالية بالشكل ده. بطنتها كويس بمعلقه من الزبده تكون بدرجه حراره المطبخ، ومعلقتين من الدقيق. لو هتفرشيها بورق الزبده علشان تخرجيها بسهوله، ممكن تستغني عن الدقيق. معايا مكونات الكيكه نفسها، معايا نص كيلو من دقيق الاسبونج، معايا 6 حبات من البيض، يكون بيض احمر كبير، ولو بيض صغير ممكن تستخدمي 7 حبات. معايا نص كوبايه من الميه، معايا معلقه صغيره من الفانيليا، ومعايا معلقه كبيره من محسن الجل، ومعلقه صغيره من الخل الابيض. هنزل بكل المكونات اللي معايا في المضرب الكهربائي او العجان. هياخد معاكي من 7 ل10 دقايق ضرب، منوقفش الضرب. ولو هتستخدمي العجان ممكن تستغني عن المحسن الجل، هيديكي نفس الافكت. وهنا كنت بنزل بمعلقه الخل، بتخلي الكيكه معايا هشه جدا وبتضيع اي ريحه زفاره موجوده فيه. طبعا مشغله الفرن من اول ما اشتغلت، لانها ما بتاخدش وقت، على درجه حراره 180. هخلط كل المكونات مع بعض ونشوفها. ما شاء الله اخدت معايا 7 دقايق وكانت بالشكل ده. طبعا الخليط اتحدث عن نفسه، تحفة جدا. هنزله كله كده في الصينية، وادخله الفرن على درجة حرارة 180. هتاخد معاكي في الرف اللي في النص من نص ساعة ل45 دقيقة. بعد نص ساعة ممكن تفتحي على الفرن وتختبريها كده بخلة شيش طاووق. لو الفرن حامي معاكي هتخرج بدري، لو النار هادية ممكن تاخد معاكي وقت اطول من كده. هنزل كل اللي في المضرب الكهربائي كده بالسباتولا، وهسوي السطح بتاعها، واخبطها خبطتين كده على الرخامة علشان لو في اي فقاعات هوا كبيرة ولا حاجة تخرج. وهنا كانت جاهزة انها تدخل الفرن ونشوفها مع بعض. هنا ما شاء الله اخدت معايا حوالي 45 دقيقة. اختبرتها كده بخلة شيش طاووق، طلعت نظيفة معايا وهي لسه سخنة. هغطي عليها واسيبها على جنب. وده كان فيديو النهاردة.